السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. J'espère que vous allez bien. ان شاء الله نلقاكم كامل بخير والفيديو تاع لقاكم في احسن الاحوال. مازلنا في سلسلة الحلويات. اليوم شاركت معكم بقلاوه بالمايزينا. نبداو على بركة الله. هنا عندي 4 كيلات فرينه، انا كيلت بهذا الكاس، درت زدت الرابع، كان عندي 3 زدت الرابع، وعندي كيلة تاع السمن، وعندي نص كيلة تاع الماء والمزهر. خلطت الماء مع المزهر voilà كما راكم تشوفوا. درت هذاك السمن على الفرينة، وعندي رشه تاع الملح كما راكم تشوفوا. دوكا هنا نسيي ندخل كامل هذاك السمن في الفرينة تاعي كما راكم تشوفوا. ندخل كامل هذاك السمن في الفرينة حتى ديك الفرينة تشرب كامل هذاك السمن، ومن بعد نبدا نزيد في الماء والمزهر غير بشوية. انا هاد النص الكاس داتهولي كامل، وانتم على حسب الفرينة تاعكم تقدر تدي لكم قل، تقدر تدي لكم كتر، كل الفرينة كيفاش تشرب. Voilà هنا جبت هذاك الماء، راني بديت ندير هكذا غير بشوية، ديروا غير بالعقل ونخلطوه حتى تطملنا العجينة تاعنا. Voilà نزيد في الماء حتى تطمنا كامل العجينة تاعنا. والعجينه تاع البقلاوه ما لازمش تكون جارية، لازم تكون شاده روحها شوية، parce que كي نخلوها ترتاح بعد كي نعاودو كي نجيبوها باش نحلوها نلقاوها genre طرات شوية. Voilà تطرى. Voilà دوكا تشوفوا القوام، مت بالكو ديروها الجارية. Voilà هذا هو القوام تاع العجينة تاعنا. بعد ما كملت طميتها كامل، شوفوا كيفاش تجي. دوكا انا نقسمها على نديرها des boules، ندير 14 بوله، باش 7 نديرهم لتحت و7 نديرهم من الفوق. Voilà كيما راكم تشوفوا درت هكذا des boules، درت 14 كما قلت لكم. De préférence ديروهم هكذا باش ما كي تروحوا تحلو ما تلقاوش عجينه تتعاود، genre هذيك العجينة وحده ديروها كامل. Voilà يا اخي كيما على بالنا كي نعاودوا العجينة تيبس. Voilà هنا انا نديرهم كامل هكذا، قلت لكم ندير 14 باش 7 نديرهم من التحت و7 من الفوق. هنا بعد ما كملتهم كامل خليتها تروبوزي. اللي عندها الوقت de préférence ديرها في الليل، غدوه صباح، غدوه من داك الصباح تخدمها. وهنا جيت ندير la farce، عندي 3 كيلات تاع مكسرات وكيله تاع السكر. انا هنا درت الجوز مع اللوز، نتوما المكسرات اللي متوفرة عندكم تقدروا ديروها. 3 كيلات مع كيله. والسنيوه تاعي كي نديرو كيلو تاع الفرينة، نديرو كيلو فرينه في العجينة، نزيدو كيلو تاع المكسرات، كيلو تاع السكر. كي نديرو رطل على حسب السنيوه تاعنا، نديرو رطل تاع الفرينة، رطل تاع مكسرات، رطل تاع العسل. انا درت كيلو كيلو كيلو. Voilà دوكا نبدا نشمخو بالماء الزهر. ما لازمش ينطم، يجي كي شغل كي طعام. دوك نوري لكم هذا هو القوام. شوفوا كي نديرو هكذا، كي نديرو بلي كي pardon ما لقيتش le mot exact، كيفاش الصورة توضح. كي نديروه بيدينا هكذا كي شغل يتشكل، وكي نحلوه باليد يتحل facilement. Voilà كيما راكم تشوفوا هنا لحقنا القوام، هذا هو القوام تاعنا. دوكا انا نخليه de côté ونجيب la pâte تاعي نبدا نحلها. جبت المايزينا هنا نحلوها بالمايزينا ماشي بالماشينه، ولا حبت ديرها بالماشينه تاني ديرها. زعما هكذي بالمايزينا تجي بنينه وتجي هايلة وما تشدش بزاف اليد، تمتم تكمليها. هنا جبت البوله الاولى كما راكم تشوفوا، نديرلها المايزينا ونحلها. Voilà نديرو المايزينا ونحلها، نجيب الحلال تاعي كما راكم تشوفوا. هنا راني نحل فيها، نحلوها غير شوية كما راكم تشوفوا الصورة توضح، ونحطوها voilà هكذا. دوكا نحطها انايا de côté، ندير لها مايزينا من الفوق، نعمروها بالمايزينا من الفوق، ونجيب ال deuxième. هنا نجيب deuxième نحلها كيما هذه la première، نحلوها كيف كيف كيما راكم تشوفوا، وبين طبقه وطبقه نديرو مايزينا. هذه المايزينا هي اللي تخلي البقلاوه تاعنا تتفيتا. Voilà كيما راكم تشوفوا، كيما شفتوا انا كثرت شوية مايزينا، parce que بالمايزينا هذه كيما قلت لكم بالمايزينا هذه. اللي رايحة تتفويتا البقلاوه تاعنا. دوكا درت première، deuxième، انا نكمل حتى ال septième، ندير 7 حتى 7 ونجيبها نحلها كامل مع بعضها. دوكا هنا كملت، كنت كملت هنا، كانوا هنا راهم 7. دوكا ندير المايزينا ونحلها كامل كيف كيف باش تخرج لنا، يخرج لنا سمك واحد، تخرج لنا وحده. voilà، هنا تولي تخرج لنا طبقه واحده. من 7 هادوك نشكلو طبقه واحده. voilà، هنا نحلها قيس السنيوه تاعي كما راكم تشوفوا. اللي حبت دير هاد البقلاوه والله ما تشد اليد، والله غير بنينه هايلة، تقولي تاع الماشينه، ما كاش خلاف بيناتهم. voilà، كما راكم تشوفوا انا حليتها كامل. انا نحلوها، ما لازمش تكون بزاف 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 رقيقه، تكون نش نوري لكم دوكا السمك تاعها، تكون شوية هكذا، شوية خشينه طالعه شويه. هذا هو السمك تاعها كما راكم تشوفوا. دوكا انا نحطها في السنيوه. voilà، هنا كنت نصور بصح راح لي المقطع. انا حطيت رفدت السنيوه تاعي، درت لها السمن وحطيت هاد la première couche كيما نقولوا، وحطيت عليها هاد la farce. هذيك la farce نوزعها كامل، لازم نوزعها متساوية باش كي نقطعوا البقلاوه تاعنا تجينا كامل كيف كيف، تجينا كامل طالعه. voilà، هنا حطيت كامل هذيك la farce تاعي كيما راكم تشوفوا. voilà، وهنا جيت باش ندير هذيك الفوقانيه، la couche الفوقانيه، كيف كيف نعاودو les mêmes étapes، نديرو الاولى، deuxième، troisième، بين كل طبقه وطبقه نديرو مايزينا، نكثروا المايزينا باش تتفيتا كما راكم تشوفوا. كيف كيف نكمل نزيد deuxième، troisième، quatrième، cinquième، sixième، septième. كي نكمل نحلهم كامل مع بعضهم. voilà، كما راكم تشوفوا. voilà، نزيد مايزينا ونكمل حتى نكمل كامل ونكمل نحلها. voilà، هنا انا بعد ما كملتهم كامل، هنايا كاين 7، دوكا نجي نحلهم كامل مع بعضهم. voilà، تجي بزاف سهلة، ما تشدش كامل اليد. voilà، هنا نحلها كيف كيف، نحلها كيما الاولى. voilà، هنا بعد ما كملت حليتها كامل، جبت السنيوه تاعي هنا روليتها فوق الحلال تاعي باش تجيني سهلة كي نحطها. دوكا راني حطيتها وهنا نحي كامل. دوكا كي شغل نتكي شوية عليها باش جوغ تلصق كامل على هذاك الوسمو، على هذيك la farce. ومن بعد نجي نقطعها كيما راكم تشوفوا. بعد نجي نقطع كامل هذوك الزوائد. voilà، كما راكم تشوفوا انا جبت غير بالموس نقطع كامل الزوائد كما راكم تشوفوا. voilà، نحي كامل هذوك الزوائد. voilà، هذه هي البقلاوه تاعنا. بعد نتوها وبعد نقطعوها لداخل. نتوما كل واحد كيفاش الشكل اللي خيرو باش يقطعها به. voilà، انا قطعتهم مقروطات كيما البقلاوه، تقدروا تقطعوهم carré وتقدروا ديروا في زوج كيف كيف. انا جبت هاد القطاعه. voilà، كنت نقيس بها، علمتها كامل كما راكم تشوفوا. جبت الموس تاعي باش نقطعها، وكي تقطعوا حطوا يديكم غير بالعقل وبداو قطعوا باش ما تطلع لناش، كون ما نحطوش يدنا بعد هذاك كي شغل تطلع هذاك la pâte. voilà، انا قطعتهم كامل كما راكم تشوفوا، قطعوهم حتى للتحت كامل باش كي طيب لنا وتتعسل كامل تجينا سهلة في التقطاع، ما ديفورماش la forme تاعها. voilà، كما راكم تشوفوا قطعتها كامل هكذا، نسيسوها غير بالعقل. voilà، وهنا دوكا جيت باش نقطع هذوك المقروطات. شوفوا كيفاش راني نقطع، راني نشد ونقطع، لازم تشدو. تشدوا وتقطعوا كيما راكم تشوفوا، بصح ما تزيروش عليها. هنا انا جبت السمن عمرتها بالسمن حتى تولي هكذا، حتى يجي السمن هذاك فوقها كيما راكم تشوفوا، حتى يجي هذاك السمن فوقها. هذه هي البقلاوه تاعنا. دوكا انا درتها على فرن 170 درجه، حطيتها الطيب وعسوها حتى تشوفوها حمارت. دوكا انا ال four تاعي شاعل من الفوق ومن التحت، نتوما الى غير من التحت شعلوا لها غير من التحت، ومن بعد شعلوا لها من الفوق شوية باش تحمر لكم. هنا بعد ما طابت لي درت كيلو تاع العسيله هكذاك باردة، والبقلاوه تاعنا سخونة عسلتها. هنا بعد ما قطعتها باتت ليلة كاملة، خليتها ليلة كاملة بات بهذاك العسل شرباتو كامل. وغدوه من داك جبت باش قطعتها كما تشوفوا، قطعتها كامل. ودوكا جيت باش نزينها، de préférence تزينوها بعد ما طيب، قبل ما طيب، sinon هادوك les concassés كامل، هادوك المكسرات اللي نزينو بهم يتحرقوا. donc de préférence تديروا هاد الطريقة تاع التزيين. جبت الجلوكوز وجبت المكسرات تاعي، اي مكسرات عندكم، الحاجة اللي حبيتو تزينوا بها زينوا بها. راني ندير شوية تاع الجلوكوز ونلصق به، يتلصقوا très bien ويجوا بزاف شابين. voilà كيما راكم تشوفوا انا استعملت هنايا الجوز واللوز، واستعملت ال pistache، واستعملت هاد الورد تاني يجي شباب. voilà هاد الورد صحي، déjà في les tisanes كاين des tisanes يديروه بهاد الورد، donc صحي نقدروا نديروه في الحلويات تاعنا sans problème. voilà هنايا راني زينت به، والتزيين اختياري، كل واحد يزين على حساب مقدوره وعلى حساب الذوق تاعو. voilà تقدروا غير بالكاوكاو، تقدروا كيما كل واحد كيفاش يحب. voilà هذا انا التزيين اللي خيرته، جت معسله، جت بنينه، جت هايلة. ان شاء الله تسيوها وتعجبكم. كما قلت لكم ما تديش الوقت. هذا هو التزيين. انا دوك نكمل كامل نزينهم، نتلاقاو في طبق التقديم. هنا بعد ما كملت كامل البقلاوه تاعنا، هذه هي، شوفوا خرجت شابه présentable، en plus feuilletée، جات بزاف feuilletée. دوك نوري لكم حبه هكذا عن قرب وتشوفوها، شوفوا شحال، شوفوا هذوك الطبقات شحال باينين. هنا لحقنا لنهاية الفيديو، pardon مازال، دوكا شوفوا هذوك الطبقات شحال باينين. دوكا نقسمها معاكم وتشوفوها شحال معسله لداخل، جات vraiment هايلة. voilà هذه هي البقلاوه تاعنا. دوكا انا نخليكم تشوفوها كي قسمتها، وان شاء الله يعجبكم الوصفات اللي راني نقدمهم لكم. نتلاقاو في فيديو جديدة ان شاء الله، مع السلامة.